السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة. اليوم إن شاء الله غنوجدو مع بعضياتنا واحد العشاء مغربي 100% لذيذ بزاف، واحد الطاجين صحي مع سلطات وواحد الطبق جانبي. ولكن قبل ما نبداو الفيديو إن شاء الله عندي واحد الطريفة ديال الخبز غنعملوهم في الفران يتحمروا باش نطحنهم فيما بعد. الناس اللي عايشين في فرنسا كيعرفوا أن الخبز هنايا أمر مهم بزاف، واللي جا عندك كيجيب لك الخبز فضروري كتبقى هاد الشي اللي كيكرم وكييبس. فكل نهار كتشوفوني يا إما كنعمل به هداك الخبز اللي متبّل، يا إما كنعمل به لا شابلور. دابا غادي نعجنو مع بعضياتنا الخبز، قُلت لكم الخبز هنايا أمر مهم بزاف. غنعملو مع بعضياتنا الخبز ديال المقلة باش غنرافقوه للطويجين ديالنا إن شاء الله للعشا. كيف ما شفتوا هنايا أنا غنستعمل العجانة، عملت 2 كؤوس معيارية ديال الدقيق الأبيض، ممكن تستعملوا زلافة صغيرة للقياس، وأيضًا زلافة صغيرة ديال الفينو، عملت ملعقة صغيرة ديال الملح، وملعقة صغيرة ديال السكر. غنضيف 2 معالق كبار ديال الجبن الغير المحلى. هنايا الجبن كيف ما كتشوفوا شوية كيكون فحال الياغورت الطبيعي، ممكن تستعملوا الياغورت الطبيعي، ممكن تستعملوا إلا عملتوا الجبن هذاك الماء اللي كيهبط منه حتى هو ممكن تستعملوا به، يعني تضيفوه للخبز كيجي زوين وفتي. وضفت معلقة ونصف ديال الخميرة ديال الخبز، وغنبدا نضيف الماء دافي حتى تجمع العجينة. كيف ما كتلاحظوا هنايا يعني كنبقاو نضيفوا الماء دافي وهي كتعجن حتى كنحصلوا على واحد العجينة اللي كتكون شوية مطلوقة ومرخوفة، باش يجينا هاد الخبز ديال المقلة هذا مطلوق ورطب، ما يجيش يابس. هنايا من بعد ما تعجنات غنعملها شوية ديال زيت الزيتون، غنغطيها ونخليها تخمر تقريبًا واحد 45 دقيقة إلى ساعة على حسب الوقت. أنا عندي الوقت بقى عندي خصني نوجد بزاف ديال الأشياء للعشا، فغنخليه جانبًا هكذا حتى يخمر على خاطرو. الخبز صافي تحمر غنحيدو من الفران وغنحطو في الطبق حتى يبرد. ماشي ضروري نطحنو اليوما، يعني فوقتاش ما تيسر، المهم هو أنني حمرتو هكداك باش ما يضيعش، وفيما بعد غادي نطحنوه. غادي نرافقوا الطويجين ديالنا بواحد الطبق جانبي نحضروه إن شاء الله بالفلفل، سهل جدًا. عندي هنايا حبة ونصف من الفلفل الأحمر وحبة من الفلفل الأخضر، غندهنها بالزيت وندخلها للفران على درجة حرارة 180 حتى نحس بالفلفل طاب، نزيد عليه درجة الحرارة تقريبًا 200 باش تسهل عليا عملية أنني نحيد له الجلدة فيما بعد. هنا غنجبد الخضرة اللي غادي نحتاجها في تحضير العشاء. غنحتاجو الطماطم، الخس والخيار وشوية ديال البصلة، غنحتاجو التومة طبعًا، وغنحتاجو أيضًا الطاجين ديالنا اللي هو هذا، شوية ديال القزبور المعدنوس. العجينة راها خمرات، غنبداو في تشكيل البطبوط أو الخبز ديال المقلة. ما غنسميهش أنا البطبوط لأن هاد الخبز هذا ما كيتنفخش، ما عندناش الغرض به أنه يتنفخ. كاين الناس اللي كيسميوه المطلوع، كاين الناس اللي كيسميوه حنا في الشمال كنسميوه الخبز ديال المقلة. هنايا كيف ما كتشوفوا وجدت واحد الوصلة أو واحد الخشبة كبيرة فين غنخلي الخبز كيخمر، غطيتها بواحد القماش يكون نقي ديال المطبخ، درت عليها شوية ديال الفينو، ممكن تستعملوا سميدة رقيقة. الخميرة ضغطت عليها باش نتخلص من الغازات اللي كتكون تكونات في الداخل ديالها ملي كتخمر، وقسمتها على 4 وشكلتها على كرات يعني ملساء 4. غنعملو 4 ديال الخبيزات إن شاء الله، وبسطتهم بحال هاد الطريقة هادي وغنحطهم فوق المنديل. غنكرر نفس العملية بالنسبة لباقي الكرات، وغنغطي هاد الخبيزات ونخليهم يخمروا مرة تانية تقريبًا واحد 30 دقيقة. بالنسبة للطاجين ديالنا غنحتاجو فيه 3 ديال الحبات ديال الطماطم، 3 ونصف تقريبًا. هاد الطاجين هذا غنصاغبوه بالكالامار والقمرون، كيجي لذيذ بزاف صدقوني. هاد الطريقة اللي غنعطيكم كيجي بها هاد الطاجين هذا رائع جدًا.
هنايا في وسط في الحكاكة غنحكو حبة ونصف من الطماطم، يعني نصف الكمية ديال الطماطم غادي نحكوها بحال هاد الطريقة هادي، والنصف الآخر غادي نقشروه نحيدو له الزريعة ونقطعوه قطع صغيرة. هاد الطاجين هذا السر ديالو هو ما غنستعملو فيه لا صلصة ديال الطماطم لا مطيشة ديال الحك، غنستعملو فقط الطماطم الطرية، وهذا هو السر صدقوني كيجي به هاد الطاجين هذا رائع جدًا. ومنين نحكو المطيشة نتخلصوا من داك الماء اللي كتطلق، لأن هاد الطاجين هذا ما بغيناهش يجي مميّه بزاف. في نفس الوقت غادي نحضّر شوية ديال الزيتون مشرمل، هاد الطواجن هادو كيتواتى معاهم الحاجة المشرملة، فقطّعت القزبور المعدنوس وضفته تقريبًا ملعقة كبيرة للطاجين وشوية عملته مع الزيتون. غنتبّلو هاد الطاجين هذا بشوية د الملحة، الكمون، التحميرة، الفلفل الأسود، كتشوفوني كنتبّل أيضًا الزيتون حتى هو، وواحد الملعقة ديال الكركم، وشوية ديال السودانية، أيضًا السودانية كتواتى بزاف مع الحوت، وهاد الطواجن هادو كيجيو لذاذ بزاف. إلا لقيتو التومة ديالكم فيها هذاك القلب كبير ضروري ما تحيدوه لأنه هو كيمرّر الماكلة. غنضيفو تقريبًا 4 الفصوص ديال الثوم المحكوكة. أيضًا السر من أسرار هاد الطواجن هادو اللي كيكونوا هكذا مشرملين ومقليين، الزيت البلدية والثومة والطماطم، يعني ما نضيفوش الصلصة ديال الطماطم المعلبة ولا مركز الطماطم أبدًا. وغنحط هذاك الطاجين فوق النار مهيلة يتقلى. هاديك الطماطم ضروري ما تطيب وتطلق الماء ديالها ويتبخر الماء. أيضًا هنا غنطيب الخبز ديال المقلة، سخّنت واحد المقلة ودهنتها بشوية ديال الزيت، يعني نقطة واحدة كندوزو عليها بالزربة باش كتعطي واحد اللون جميل لهاد الخبز هذا. وغنطيب الخبز ديالي، هنايا الزيتون ضفت له كيف ما قلت لكم شوية ديال الكمون، فلفل أسود، سودانية، الثومة محكوكة، قزبور المعدنوس، وزيت الزيتون، وغنحتفظ به في واحد القرعة وغنعملوه في الثلاجة لفيما بعد. الخبز ديال المقلة ديالنا كنبقاو نقلّبوه حتى كيطيب وكياخد واحد اللون محمّر. درجة الحرارة خصها تكون شوية منخفضة، ما نجهدوش عليه باش ما يتخطفش ويبقى خضار من الداخل. الطاجين ديالنا كنبقاو نحركوه حتى كتيبس، حتى كتشحّر هاديك المطيشة مع التوابل والثومة. والفلفلة كيف ما شفتوا من بعد ما طابت وخليتها بردات، حيدت لها الجلدة ديالها. كيف ما شفتوا هنايا مطيشة الصلصة هذه اللي حضرناها أو هاد الطويجين هذا، مطيشة تقلّت مزيان مع التوابل ومع الثومة. بالنسبة الكالامار عفوًا ما كنحتاجو لا نسلقوه لا والو، كنغسلوه مزيان، ولكن ضروري ما نشفوه مزيان حتى يعني ما تبقاش فيه هداك الما ديالو. إلا خلينا الما ديالو غيجي هاد الطاجين هذا ميّاه، وهداك الما أصلًا كتكون فيه واحد الطيبة خايبة. فإلا بغيتو ممكن تضيفوا شوية ديال الحامض ملي تغسلوا الكالامار، ولكن ضروري تنشفوه مزيان. بالنسبة للقمرون ممكن نستعملو كيف ما عملت أنا عفوًا القمرون اللي كيكون طايب ومجمد، ولكن ملي تخرّجوه من المجمد ويطلق راسو ضروري ما ت تزي يعني تضغطوا عليه بيدكم باش يطلق الما اللي فيه، لأنه كيكون عامر بالما وغاداك غادي يفسد هاد الطاجين هذا. فمن بعد ما كيطلق راسو كنضغطوا عليه يعني حتى كيطلق الما ديالو مزيان، وما نخافوش ما نقولوش يعني غيتغيّر الشكل ديالو ولا غادي يخسر، لا بالعكس هذاك الما ديالو ملي كيكون فيه هو اللي كيفسد هاد الطاجين هذا. فمن لا الكالامار لا القمرون ضروري ما يكونوا ناشفين مزيان من الما. بالنسبة للطبق الجانبي هو الفلفل غنقطعوه هكذا أطراف طوال، واحتفظت واحد 2 ديال القطع نزينو بهم الطاجين. غنتبلو بشوية د الملحة، شوية ديال الكمون، واحد الفص ديال الثوم، شوية ديال زيت الزيتون، شوية د القزبور المعدنوس، ونقدمو كطبق جانبي لهاد الطاجين هذا. بالنسبة للطاجين غادي نزينوه بالحامض مرقد أو الحامض مصيّر.
2 طروفة ديال الفلفل اللي احتفظت بهم، وأيضًا شوية ديال القزبور المعدنوس. بالنسبة لتزيين الطاجين ممكن تزينوه كيف ما بغيتو. أنا شنو كنعمل، كنجبد هادوك الحبات ديال القمرون نطلّعو من الفوق شوية باش يبان بأنها الطاجين ديال الكالامار والقمرون، كنمسح الأطراف ديال الطاجين بهاديك الصلصة اللي كتكون طلعات، وكنزين هكذا بالفلفل الأخضر والفلفل الأحمر. وأيضًا الطروفة ديال الحامض المصيّر اللي حيدت له القلب ديالو وغسلته باش ما يطلقلناش الملوحة بزاف، وغنضيف شوية ديال القزبور المعدنوس من الفوق للتزيين فقط. هاد من بعد ما ضفنا القزبور، عفوًا ما نسيت ما قلت لكمش، من بعد ما ضفنا الكالامار والقمرون ما كنخليهمش يطيبوا بزاف، يعني دقائق معدودة وكنطفيو الطاجين ديالنا، وهنا غنقدموا الوجبة ديال العشا. وهذا هو العشاء ديالنا: الخبز ديال المقلة، طاجين ديال القمرون والكالامار، سلطة ديال الخضر العادية ديال الخس، طماطم، وأيضًا ديال البصل والخيار اللي تبّلتها بالملح، بالخل، وشوية ديال زيت الزيتون والأعشاب اليابسة أو الجافة. بالنسبة للناس اللي كيتسائلوا كيقولوا لي كتوجد الماكلة بزاف أو يعني كطيب بزاف في النهار، بالعكس أنا ما كنطيبش بزاف، كنوجد غير الفطور والعشا، يعني ما عنديش أنا الغدا. لذلك في العشا يعني كنعمل واحد المجهود يعني كيكون عندي القنا نطيب لأنني ما كنطيبش بزاف في النهار. ففي الليل كنوجد وجبة واحدة كتكون كاملة متكاملة فيها كل شيء. فالحمد لله الذي أطعمنا هذا من دون حول ولا قوة، حول منا ولا قوة. نقول لكم شهية طيبة، وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.